العامة غالبا يعني تبهر بالحافظ أكثر من المبدع، مع أن المبدع ولو أبدع 5 أبيات شعرية مثلا هو خير من الحافظ الذي يحفظ متون كثيرة وليس عنده إبداع. فالذي يستطيع أن يحدث وأن يتكلم ويكون عنده فصاحة يبهر الناس أكثر من الذي يبدع من ذاته، لأن العامة بشكل عام لا تقدر الإبداع، الإبداع يقدره النخبة فقط. وفي الحقيقة الإنسان هو يعرف في ذاته هل عنده خيال مجنح، هل يستطيع أن يبتكر أو يبدع، أو أنه أفضل في ناحية الحفظ. إذا كان عنده ذاكرة قوية فليتجه تجاه الحفظ لا بأس. مثلا لو نظرنا في المؤلفين والعلماء الكبار نجد منهم المبدعين ونجد منهم الحفاظ ونجد منهم المجتهدين. ف يعني لو هناك عالم موسوعي جدا يعني إلى الآن يذكر في تقريبا في اللغة العربية مقترنة باسمه، وهو لم يكن عنده إبداع ذاتي وإنما كان يلخص كتب السابقين. يقال أن هذا الرجل ما ترك علما إلا لخصه، ما ترك كتابا شهيرا إلا لخصه. وهذا الرجل نشأ في منطقة لا يكثر فيها لم يكثر فيها العباقرة والمؤلفين، فكان فريدا في منطقته وفريدا في مجاله، وهو ابن منظور. ابن منظور عاش في القرن السابع الهجري، يعني عام 611 أعتقد، كان 617 كان ميلاده، وهذا عصر سيطرة المماليك ومع الدول العربية. وكان عنده يعني شيء من التشيع، وكان يعيش، يقال أنه ولد في تونس في قفصة أو ولد في طرابلس الغرب. على أي حال هذا الرجل يعني ما ترك كتابا كبيرا إلا لخصه. لخص تاريخ بغداد للخطيب البغدادي، لخص تاريخ ابن عساكر وهو من أكبر الكتب العربية في أكثر من 70 مجلد. لخص الذخيرة في محاسن أهل الجزيرة لابن بسام، لخص يتيمة الدهر للثعالبي، ولخص مثلا مختار الأغاني في كتاب الأغاني لأبي الفرج الأصفهاني، لخص كتاب الحيوان للجاحظ. يعني يقول ابنه أن أباه ابن منظور لسان الدين، أو طبعا منظور ليس أبوه، هو جده السابع أو الثامن السابع ربما. لخص ترك عند وفاته أكثر من 500 مجلد. لا نعرفه إلا بلسان العرب، لسان العرب ذلك المعجم الضخم. لكن لسان العرب بذاته هو ليس إبداعا من ابن منظور، يعني ليس هو أول من وضع المعاجم، ولا هو الذي اخترع هذه الفكرة ولا أتى بفكرة جديدة، وإنما هو لخص كتب المعاجم 5 من المعاجم المهمة، منهم تهذيب اللغة والأزهري وكتاب الصحاح وكتب أخرى لخصها في كتاب لسان العرب. يعني ابن منظور كان حافظا. لماذا أقول أن ابن منظور وأحكم أنه كان حافظا؟ لأنه لم يكن يقرأ هذه الكتب. ابن منظور كان لم يكتبها أصلا، هو كان يمليها على من يكتبها، لأن ابن منظور كان أعمى، وقد كان حفظ هذه الكتب منذ صباه وأملاها على من لخصها في كبره. كان يرى، يعني هو كانت عنده فكرة أن في الكتب الكبيرة، كتب التاريخ، هناك كثير من الروايات المتشابهة والأقوال التي لا يفيد فيها التكرار، خلاص المعلومة وصلت منذ أول رواية، لماذا إعادة اللت والعجن؟ ويرى أن الأسانيد أيضا هي تثقل، يعني قال لو حذفنا الأسانيد من كتب التاريخ رجع الكتاب إلى ثلثه، فكان يحذف الأسانيد وكان يختصر الكتب. فيعني من لا يجد عنده الإبداع الكافي ويجد عنده ذاكرة قوية، ليس من الضروري أن يكون مثلا أديبا كبيرا أو شاعرا مبدعا، ربما يكون حافظا وراويا، وهذا أيضا باب واسع من أبواب الأدب. والرواة يعني كثير من الرواة اشتهروا، حماد الراوية وغيره من الرواة الذين كانوا يحفظون الأخبار. الأصمعي مثلا لا يشتهر له إبداع كثير، هو لم يكن مبدعا وإنما كان يعني يقولون حفظ أكثر من 214 ألف أرجوزة، أو كما يقال يعني أرقام خرافية. فمن لا يجد عنده قدرة للإبداع ويجد عنده قدرة للحفظ فلا بأس أن يتجه إلى هذا المضمار، وهذا المضمار باب كبير للشهرة ويعجب العامة أكثر من الإبداع بحد ذاته. كنا في طريق ليلي وهطل المطر والبرد، ونزلنا في هذا المكان الجميل بجوار هذه النار، وأحببنا أن نحدثكم عن ابن منظور، فحياكم الله تعالى.